السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال البولينوم. هذا هو الكور الثاني في البولينوم على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوف واحد البروبوزيسيون اللي ما شافش الفيديو الاول الديفينيسيون ديال البولينوم المسائل يمشي يشوفو هذا الفيديو الثاني في البولينوم. دابا نشوف واحد البروبوزيسيون اش كتقول لنا. لا دوغري راه فهمناه في البارتي الاولى. لا دوغري دو بي اي كيو بي اي كي دو بولينوم ما كتبتهاش هنايا، نكتبوها بي اي كي ابارتونون ا كا، يعني انهم بولينوم، حيت يكتب لك البروف هاد الكتابه اون ديريكتومون كتعرف ان بي بولينوم و كي بولينوم. سي تري بيان. الوغ عندنا لا دوغري دو بي فوا كيو كيساوي لنا لا دوغري دو بي بلس لا دوغري دو كيو. ياك بالنسبه للمعادله الثانيه اش كتعطينا؟ لا دوغري دو بي بلس كيو، يعني لا دوغري دو بي بلس كي اشنو كتعطينا؟ انفيريور ايكال لو ماكس دو دوغري دو بي على دوغري دو كي. اشنو كنعنيو بلو ماكس دو دوغري دو بي دوغري دو كي؟ اللي عنده دوغري كبير هو اللي كنختارو صافي. الا هذا بي هو اللي كنختارو يعني ان هذا لو ماكس كيساوي لا دوغري دو بي الا كان هذا بي هو دوغري كبير. الا كان هذا كي هو دوغري كبير كنقولوا ان ايكال هذا لو ماكس كيساوي لا دوغري دو كي. سي تري بيان، سي سامبل. الوغ دابا نشوفوا لا تيوريم دو ديفيزيون اوكليديان. الوغ soit A et B appartenant à K يعني ان A بولينوم و B بولينوم. سي تري بيان. افيك هاد البولينوم هاد B هادي كتخالف لنا صفر. il existe un polynôme Q et R، يعني ان عندنا واحد جوج بولينوم اونيك يعني وحيدين، يعني كيتعاودش كي. عندك Q et R اي اونيك طول que A égale B fois Q plus R. الا تحققت هاد الكونديسيون كنديرو هي ديفيزيون اوكليديان. دابا شوفوها مزيان هنا في واحد الاكزومبل. اي لا دوغري دو ار، هاد ار هادي الدوغري ديالها كيكون ديما صغير على الدوغري ديال بي. الوغ غنشوفو دا واحد الاكزومبل. نكتبو ا ايكال، يعني نكتبو هنا ا هي كتساوي لنا واحد البولينوم كتساوي لنا اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 5 بحال هكا اكزومبل صافي. غنقسموه يعني عندنا ديفيزيون اوكليديان على بي. هذا هو نكتبو ا ايكال، هذا هو بي ايكال اشنو كيساوي اكس موان زيرو اكزومبل صافي. حنا بغينا اكس او كاري، يعني نضربو هنا في اكس في هذا هي اكس او كاري، اكس في هذا هي ناقص اكس. سي تري بيان، يعني هنا كتكون ناقص هذا زيرو، هذا تولي 7 اكس، يعني 7 اكس كنهبطو ل5 يعني زائد 5. الوغ حنا بغينا 7 اكس، فاش كنضربو هنا زائد 7 هنا 7 اكس، عندنا 7 اكس هنا 7 في 7 هي ناقص 7. سي بيان. الوغ ناقص هذا مشات مع هذا زيرو، هذا زائد 5 ناقص 7 هي 7 زائد 5. 7 زائد 5 سي 12، يعني 12 عطاتنا. الوغ هنايا اشنو عندنا؟ هذا هو كي، ها هو كي، وهذا هو ار صافي. سي تري بيان، يعني هاد المعادله تحققات. يعني هاد القيمه ا شحال كتساوي؟ بي في كي بلس ار بلس الباقي. سي تري بيان، قسمه عاديه. الوغ دابا نشوفو لا دوغري دو ار اي ستريكتومون انفيريور دو لا دوغري دو بي. عندنا هذا 12 كونستونت، يعني الدوغري ديالو، يعني الدوغري ديال ار في هاد الحاله كيساوي الزيرو لانه كونستونت. لا دوغري دو كي، لا دوغري دو كي اشنو عندنا هنا؟ اس واحد، يعني لا دوغري ديالو هو ايكال 1، يعني ان كبير على زيرو. تحققنا لو كونديسيون ديالنا. هذا هو التعريف اللي كتبنا هنايا ديال ديفيزيون اوكليديان، كنحتاجوه بزاف في البولينوم. سي تري بيان، نكملو الشرح ديالنا. الوغ فوقاش كنقولو بي ديفيزي ا ديفيزيون ا؟ فوقاش كتكون بي ديفيزيون ا؟ الا تحققت هاد لو كونديسيون هادي كانت ا كتساوي بي في كي، يعني ا كتساوي بي في كي بلس ار هادي هنا كتساوي لنا زيرو. في هاد الحاله هادي الا درنا بلس ار اي ار ايكال زيرو صافي. ار خاصها تساوي زيرو صافي، يعني كونديسيون ديالنا صحيحه صافي، يعني ان ار خاصها تساوي زيرو. نديرو شي اكزومبل اللي تعطينا بحال هكا. نشوفو عندك جوج اكس اس 3 موان اكس او كاري موان 4 اكس بلس 3 نقسموها على اكس موان زيرو
سي تري بيان. الوغ حنا بغينا 2 اكس اس 3 يعني نضربوه في 2 اكس او كاري. سي تري بيان. 2 اكس او كاري في هذه هي 2 اكس اس 3 هنا ناقص، يعني هنايا هذا في هذا يعني ناقص 2 اكس او كاري، غتكون هذه زيرو، هذه وهذه تعطيك الزائد هنا يعني تعطيك اكس او كاري، هذه هبطنا هنا ناقص 4 اكس زائد 3. شي سامبل هادشي. الوغ حنا بغينا هاد اكس او كاري يعني بلس اكس، اكس في اكس يعني اكس او كاري، اكس في هذا هو ناقص اكس. الوغ غنهبطو هكا، هادي مشات مع هادي زيرو، عندك ناقص هنا هادي مع هادي زيرو، هادي ناقص هادي ناقص ناقص تولي زائد يعني ناقص 3 اكس زائد 3. الوغ هنا بغينا حنا ناقص يعني هنا نديرو ناقص 3، ناقص 3 في هذا هو ناقص 3 اكس، صافي نكتبوها مزيان، ناقص 3 اكس ناقص 3 في ناقص 1 هي زائد 3، يعني الباقي هنايا زيرو. سي تري بيان، يعني ان هذا اللي سميناه ا وهذا بي، هذا بي، يعني ان بي ديفيز ا. سي تري بيان، يعني ان هذا بي كيقسم لنا ا. سي تري بيان، هذا بي ديفيز ا، يعني ا شحال كتساوي؟ كتساوي لنا بي في هذا سميناه كي، نسميوه كي، هذا كي، يعني بي في كي كتساوي لنا هذا، لنا بي في كي بلس زيرو اللي قلنا هنا بلس زيرو، يعني هذا في هذا كيساوي لنا هذا. هذا هو فوقاش كنقولوا ان بي ديفيزيون ا. سي تري بيان، سي سامبل. دابا نشوفوا لوبارتي الثانيه اشنو كتقول لنا. بالنسبه لهاد البارتي ديال البولينوم نشوفوا الديفينيسيون اش كتقول. سوا الفا اي اون راسين دو بي سي بي دو الفا ايكال زيرو، يعني الا عطاك البروف واحد الفا، واحد النومبر بحال 6 7 ولا جي ولا اي حاجه، قال لك مونطري كو اون راسين فواحد البولينوم، كتعوضوا سهله، كتعوض بلاصه اكس هنا كدير الفا وخاصها تكون تساوي زيرو، الا ساوات زيرو كتقولوا انها غاسين، ما ساوات زيرو كتقولوا انها ماشي غاسين. هنا حيت كتعوض اكس بشي الفا ولا بشي حاجه كنديروا لها بحال التويشي هكا، ها حتى هنايا عوضنا اكس بواحد الفا كنديروا هاد اللعيبه، يعني عوضنا. سي تري بيان. الوغ الا عوضنا الفا باكس، الا عوضنا الا درنا بي دو الفا والقيمه زيرو يعني الفا غاسين، ايكيفالون كتيكيفالي هادي كتيكيفالنا ان اكس موان الفا ديفيز بي، يعني انك تقدر تمونطريلو ان الفا غاسين غير بهاد القيمه هادي، دير له اكس موان الفا تشوف واش ديفيز بي باوكليديان اللي درناه في البارتي الاولى، ولا كتعوض له هكا. عندك جوج حالات، جوج طرق، دو ميثود. الوغ نشوفوا باش تفهموا مزيان، نديرو هاد ليكزومبل باش تفهموا مزيان. الوغ مونطري كو 1 اي راسين دو بي، صافي واحد البولينوم، صافي وهذا البولينوم كيساوي لنا هاد القيمه. عندنا نشوفوا هاد البارتي الاولى، الميثود الاولى، نشوفوا الميثود الاولى، صافي ميثود ا. الميثود الاولى انك هادي نديرو لها هكا كنعوضوها بواحد، شي سامبل، يعني تعطينا واحد او كاري ناقص 5 زائد 4 كتساوي لنا 5 ناقص 5 ايكال زيرو. الوغ هادي غاسين، صافي لان لقينا كتساوي زيرو، لان لقينا بي حيت عوضنا في واحد كيساوي لنا زيرو. الوغ اي غاسين، صافي. ولا اش كنديرو؟ ولا نديرو هاد القسم هذاك اكس موان ا ديفيزيون بي، كتقسم لنا بي، يعني اكس موان ا، شكون هو ا؟ هو واحد، كيقسم لنا هاد المعادله، هاد البولينوم اللي عندنا، يعني الباقي خاصو يكون كيساوي زيرو. راه درناه في البارتي الاولى. فوقاش هذا كي ديفيزيون هذا الا كانت كيتكتب على شكل ا كتساوي بي في كي، ماشي زائد ار، زائد ديك ار كتساوي لنا زيرو، صافي. يعني هنا الباقي خاصنا نلقاو زيرو. هنا بغينا اكس او كاري كنضربو في اكس، اكس في اكس تعطينا اكس او كاري، اكس في واحد هي ناقص اكس، عندك هنا زيرو، هذا ناقص هذا يعطينا ناقص 4 اكس، نهبطو 4 بلس 4، حنا بغينا ناقص 4 اكس، يعني نقصو في ناقص 4، ناقص 4 في هذا يعني ناقص 4 اكس، ناقص في هذا ناقص زائد 4، يعني هذه موان ايكال زيرو. الوغ هذا سي ديفيزي، يعني ان هذا كتقول له انها عندنا في الطريقه الثانيه. الوغ كتبوا هكا، الوغ
alors x moins a divisons p كتقسم لنا p alors 1 i racine de p de x صافي لان لقينا ار هنايا كتساوي لنا 0. الوغ سي سامبل هكا غادي يعطيك البروف، غادي يعطيك واحد النومبر ولا اي حاجه يوك بينها انها غاسين في بي في هذا البولينوم. انت كتعوض، اما كتعوض اما كدير القسمه الاقليديه. سي تري بيان. صافي نشوفوا البارتي الثانيه شنو كتقول. بالنسبه لهاد البارتي هادي نشوف واحد ديفينيسيون سوا الفا اي اون راسين دو مولتيبليسيتي. نشوفوا دابا راسين دو مولتيبليسيتي كا دو بي. سي تحققت هاد لو كونديسيون هادو كنقولوا ان الفا اي اون راسين دو مولتيبليسيتي صافي مولتيبليسيتي كا يقدر يكون 1 2 3 4. دابا نشوف كيفاش غادي يكون. الوغ الا كان عندنا اكس موان الفا اس كا، هذا اس كا يعني اما يقدر يكون 1 2 3 كما كان ديفيزيوني بي يعني كيقسم بي. سي بيان. او اكس موان الفا كا بلس 1 الا كان هذا 5 هذا غادي يكون 6 نو با ديفيز با هذاك ما كيقسملناش بي صافي. الوغ الا تحققت هاد الكونديسيون هادي كنقولوا ان هاد الكا هادي انها هي اللي كتسمى عندنا الفا اي اون راسين دو مولتيبليسيتي. هاد الكا هادي صافي. الوغ غنشوف واحد بيتيت اكزومبل باش نفهمو مزيان. الوغ هنايا السميات على حسب السميت. الا كانت كا كتساوي واحد اون ا دو غاسين سامبل كتسمى غاسين سامبل، كانت كتساوي جوج غاسين دوبل اكسيتيرا. الوغ بحال في هاد التمرين هذا اش قالك montrer que 3 est une racine de ordre 3. سي سامبل قال لك montrer que 3 هي بحال قلتي هاد الفا هي اون راسين دو اوردر 3. دو اوردر 3 هي كازيما. يعني اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نشوفو ان اكس موان 3 اس 3 ديفيزيون هاد هاد اللي عندنا هنايا. داكشي اللي دار هنايا شقها عطاتو انها كتقسم يعني بلس ار ايكال 0، يعني ان اكس موان 3 اس 3 كيقسم لنا هاد القيمه هاد البولينوم وحيت زدنا له واحد، حيت كنزيدو له واحد بلس 4 ودرنا له القسمه الاقليديه نو با ديفيز با ما عطاناش ما تقسمناش با الوغ 3 اي اون راسين دو اوردر 3. صافي سي سامبل. الوغ وبالنسبه هادي راه كتيكيفالي هادي، يعني تقدر تخدم هاد الميثود ولا هاد الميثود الاخرى شنو هي كتجي بحال هاد ليكزومبل هذا مونطري كو 3 اي اون راسين دو اوردر 3. سي تري بيان. كتجي لهادي كتعوضها ب 3. سي بيان كتعوضها ب 3 كتعطينا 0. ها هي عطاتنا 0 اي كتعاود كدير الاشتقاق ديال هادشي كامل. الاشتقاق ديال هادشي كامل كدير له الاشتقاق وكتعوض اكس ب 3 عطاتنا 0. سي تري بيان. كتعاود عاوتاني الاشتقاق الاخر كتعطيك 0. كتعاود الاشتقاق الثالث خاصو يكون خالف الزيرو. الا كان كيخالف الزيرو كتشوف انت شحال عدد الاشتقاقات فين كيخالف الزيرو هو 3 كتقول الوغ 3 اي اون راسين دو اوردر 3 دو ا. سي سامبل كما كتشوف هنايا، يعني ان بي دو الفا هنايا كتساوي لنا الاشتقاق الاول الاشتقاق حتى لكا موان زان كتساوي لنا 0. كا موان زان كا شكون هو عندنا هنا في ليكزومبل هو 3 موان زان هو 2. ها هي 2 كتساوي لنا 0. اي كا الاشتقاق الثالث ها هو خاصو يخالف الزيرو. سي تري بيان. عاد كتقولوا ان 3 اي اون راسين دو اوردر دو 3 دو ا. سي سامبل. عندك جوج طرق دو ميثود، اما هاد الميثود على حسب التمرين، على حسب شكل التمرين انت كتختار الميثود اللي تحتاج. الوغ نعاودو عاوتاني الميثود الاولى شنو كدير بحال هاد الميثود هذا شنو قالك 3 اي اون راسين دو اوردر 3 ياك، يعني انك كتهز هذا كدير اللي عندنا هنايا خاصك تقسمو دير له القسمه الاقليديه. علاش؟ على اكس ناقص اس هذا صافي اكس ناقص 3 الكل اس 3 كدير القسمه الاقليديه هنايا، يعني كدير بحال هكا هنايا نكتبوها هنايا، يعني كتجي كدير اكس ناقص 3 الكل اس 3 على ا ياك.
خاصك تلقاه. هنايا لقينا ان الباقي كيساوي زيرو، ولقينا هنا اكس او كاري ناقص 2. سي تري بيان. جينا هنا عاوتاني اشتقينا في اس 4 بلس 1 اس 4، لقينا انه كاين الباقي هنا بحال نقولوا 16 ولا شي حاجه، يعني عندنا الباقي هنا، يعني نو با ديفيز صافي، نو با ديفيز باغ 3 باغ بي باغ ا هنايا، يعني انها هذه، يعني حيت ما كتلقاهاش اس 4 يعني ديك اللي بعدا 3، هاد 3 هذا هو اللي كنحطو هنايا، يعني ان 3 اي اون راسين دو اوردر 3. سي تري بيان. الوغ الميثود الاخرى كتحسب الاشتقاق الاول تعوض، يحسب الاشتقاق الجوي تعوض، الثالث تعوض، الرابع، خامس، سادس، سابع، المهم حتى كيكون يخالف داك اللي كيخالف فيه. بحال الا كان عندنا هنا اشتقاق العاشر هو اللي كيخالف فيه، هنا كتكتب له 3 اي اون راسين دو اوردر 10، لان داك فين كيخالف فيه. سي تري بيان. هادشي اللي عندنا في هاد البارتي هادي. نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.